سلام. اللي كيقول نهاية السنة، بطبيعة الحال كنفكروا في ان بغينا نبدلوا شي حوايج في حياتنا. داكشي علاش هاد الفيديو غادي تكون عبارة عن نصائح دينية صغيرة، اعتبروها تذكير باش ان شاء الله العام الجديد يكون كيف ما كتمناو. فنبداو اول نصيحة. بعض المرات ما كيبقاش لنا الوقت باش اننا نقراو الورد ديالنا ديال القران، ماشي مشكل. داكشي علاش حاولوا غير انكم تفكروا، الا ما عندكش الوقت ما تهمليش، قراي سورة الاخلاص، لانه سورة الاخلاص كتعادل سورة القران. فإلا قريتيها 3 ديال المرات فبحال قريتي القران كامل، ودعي الله سبحانه وتعالى ان شاء الله يتقبل منك. والاذكار من احسن العبادات اللي سهلة، ما كتشدش الوقت، والفضل ديالها عظيم، لا على النفسية ديال بنادم لا على الرزق ديالو بصفة عامة. مثلا الاستغفار، الله سبحانه وتعالى قال لنا نستغفروه باش يغفر لنا وغادي يرزقنا بالاموال والبنين والجنات وكاع الحوايج اللي زوينين. فبطبيعه